لنا في رسول الله أحسن أسوة، وخير طريق في الورى نجو أحمدي. نهلنا من المختار خير مبادئ، به في دروب الخير والهدي نقتدي. رشفنا من الأخلاق أعظم رشفة، فأحيت لنا أمجاد عز وسؤدد. توالت مزون اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا،